الاولاد كانوا عازمين بعد الهزيمه اللي ما كناش نتوقعوها وكانت دي كونديسيون ما نحبوش نعاودوا نرجعوا لهم، لكن اليوم حضرنا كما يلزم للمنافس، حضرنا كما يلزم لاعبين نتاعنا، كنا حاضرين الناس كلها عقد العزم، الحمد لله فرحنا للشعب نتاعنا اللي تحول من الجزائر العاصمه للسطيف، رجع فرحان، المسافه ان شاء الله نقصروها له بالفوز. هذا مصير السير بي، مصير السير بي للادوار المتقدمه، السير بي السنه باش يكون العنصر الناس كل لازم تحتاط منه، العنصر اللي باش يكون ان شاء الله في الادوار المتقدمه، وباش يكون عنصر يعني يقول كلمته للناس الكل، ان شاء الله سير بي باش يكون من في الكاريدارس، وان شاء الله نمشيو اكثر زاد من الكاريدارس. اي ماتش كوم سا جي فو دي تي فا فوا او موان يا دي جون دا 10 à 8 joueurs dans mon équipe qui n'a jamais joué à ce niveau. Donc ça paye cash. Au moins 11 joueurs du CRB, si je ne m'abuse, 12-15 joueurs du CRB sont là depuis 3 ans. Ils jouent la compétition africaine, ils sont en quart de finale, ils sont champions d'Algérie. Pour qui connaît le football algérien, 3 ans de suite champion d'Algérie, c'est pas rien.